هذا البارام تاع لي جونيور انتربريز في تونس معناتها الكونفدراسيون الكبيره اللي هي جابوت لو موفمون دو لا جونيور انتربريز في تونس الكل ولي ان كونتاكت ديريكت مع لي كونفدراسيون انترناسيونال على ليشيل مونديال. باهي دونك انتم في البرانسيب نتاع التظاهر هذه يجيو الطلبه ويجيو معناتها باعي في مشاريع ولا دي زونتربرونور وشنو يصير معناتها هو الغايه كونه يصير الكونتاكت ما بيناتكم لكن على ارض الواقع كيفاش يصير يعني؟ احنا ننظموا دي كونفيرونس دي توك اكسبير يجيو يحكيو على لوغ اكسبيرونس يجيو يحكيو على هما كيفاش وصلوا للنيفو هذاك شنو خدموا شنو طوروا في رواحهم كيفاش الفيزيون نتاعهم شنو هما لي باز نتاع ان انتربرونور شنو لازم يخدم في حياته دو نو جور ان سامبل انجينيور il ne peut rien faire معناتها احنا تو ناخذوا دبلوم مسمار في حيط استنى تجيك خدمه تو ما عادش هذاك البزوان تو احنا عندنا مشكله كبيره نتاع شوماج دونك اون فو بوسي انكور على لافون دونك نحاولوا نخفقوا احنا المشاريع نتاعنا نخفقوا احنا الخدمه باش نهار الانجينيور كي يخرج ما يستناش شكون يخدموا بالعكس هو يخلق الخدمه للعباد الاخرين دونك الانجينيور النهار هذا ولا هو الحل ما عادش هو المشكل ما عادش يخرج يطالب بخدمه دونك هو يخلق الخدمه هذيك. Voilà, en bref, on veut tout simplement dire que l'ingénieur de nos jours, il n'est plus juste pour la production. Une boîte de production, mais encore plus c'est une boîte de production, un manager, un entrepreneur et un porteur de projet. معناتها بالنسبه لنتوما للفكره اللي تحبوا تهزوها للطلبه الاخرين اللي قاعدين يسمعوا فيكم في الاختصاص نتاعكم في اختصاص الهندسه كانوا انت المطلوب منك مش كونك تلوج خدمه ولا تلقى خدمه من غدوه اللي تاخذ الدبلوم ولا عام بعد ما تاخذ الدبلوم لازمك تكون لقيت خدمه وتخدم وان بون سالاريي وعندك مركز في شركه معروفه عالميا. هنا قاعدين تبدلوا شويه في الفكره ولو انه هي قاعده معناتها سي بيان كونكم تخدموا عليها كونكم تكونوا انتوما باعي أصحاب أفكار وباعي في مشاريع اللي تخدم ناس آخرين وهذا هو الباز يعني نتاع الاقتصاد اللي توا يلزموا يمشي في بلادنا مع كثر الناس اللي تلوج على مسمار في حيط وتلوج في الخدمة في الدولة وقتاش باش تخدمها يعني العدد نتاع الطالبي شغل ولا أكثر من الدوموند من اللي توفرها الدولة فبالتالي وفما بوكو بوست اللي ما عادش يصلحوا ما عادش حاجتنا بيهم دونك يلزم يكون واحد ان انتربرونور مش كان في صناعة المشروع حتى في الفكرة اللي باش يلقاها شنو باش يعمل ولو اني خلال هذا الاسبوع كنت التقيت مع مجموعة من رجال الاعمال اللي عبروا لي مثلا على ان بوزوان في السوق كان يحبوا الطلبة اللي يسمعوا فينا ولا فيتور انجينيور ما عرفش كيفاش يلقاو حل باش يعملوها فما رجال اعمال في تونس اللي يلوجوا كيفاش باش يستغلوا الفضلات اللي موجودة يعني فما معناتها قاعدين يلوجوا الفضلات اللي يحبوا يستغلوها ما لقاوش شكون باش يجمعها معناتها يلزم شكون يحل شركه تقوم بعمليه جمع وفرز الفضلات فما حاجات معناتها مين دور يعني الفضلات اللي موجوده سواء كانت سورتو فما برشا حاجات من البلاستيك اللي تباع باثمان رهيبه يعني توا قاعدين يمشوا يشريوا في الفضلات نتاع الصين رجال الاعمال هذو باش يصنعوا برشا حاجات فما فماش شكون في تونس حاليا ماخو ان غران مارشي نتاع تجميع وخاصه فرز الفضلات هذه حاجه مهمه جدا يعني شكون باش يجمعها ويفرزها ويعاود يبيعها باسواق باهظه جدا واحنا كنت تعرفوا قاعدين نعيشوا في اشكاليه نتاع تراكم الفضلات الى اخره حسيت هذه نقطه من بين نقاط اخرى بالك فما شكون يسمع فينا ويهتم بالموضوع فوالا سي اون بون ايدي بوركوا با باهي حسني شنو اخترتوا التيم اللي باش تحكيوا عليه Bon, notre thème, c'est déjà fixé. À l'occasion de la Semaine mondiale de l'entrepreneur, notre thème, c'est l'entrepreneuriat. L'entrepreneuriat, c'est à la base, c'est la création de richesses et d'emplois. Tout simplement, c'est la création d'entreprises. ما تنجموش تقولي كل عام تصير نفس الفكرة وإلا تجيبوا أشخاص جدد هو اللي يغير. On veut نحبوا الفكرة هذه تنتشر. نحبوا l'étudiant ingénieur qui يخرج تكون فيه الفكرة هذه إنه هو يخرج يعمل بروجي يلانس البروجي نتاعو donc احنا on veut que cette idée persiste dans l'esprit de l'ingénieur نزلنا نزرعوا في الفكرة نزلنا نغرسوا الفكرة عند الشباب نتاعنا لي جون انجينيور علاش احنا كونسونطري برشا على لي جون خاطر لي جون هما اللي باش يكبروا من بعد هما باش يكونوا دي زونتربرونور في حد ذاتهم باهي انتوما معناتها لي فيتور لي ليدر توا في الكليه نتاعكم عندكم ديجا افكاركم اللي تخموا باش تعملوها بعد ما تكملوا انت هيك على ابواب اشهر مازالك فوالا انا كوم ايتون ان اكس مانجر انترن جونيور انتربريز بدل لي حياتي كومبليتمون كنت ان سامبل انجينيور شنو لوبجيكتيف نتاعي في حياتي اني ناخذ دبلوم ونخرج نلوج على خدمه اما بيسكو جي انتيغري لا جونيور انتربريز الفيزيون نتاعي تبدلت كومبليتمون بالحق بيان سور واي ممبر في جونيور انتربريز يولي يخزر قدام برشا يولي يخمم في لا كرياسيون دونتربريز
هذه حاجه مهمه برشا خاطر باللي نحكي على اهميه العمل الجمعياتي في سن معينه وباقي ما نلقاش دي زيكزامبل فريمون هكا كونكري اللي باش يشجعوا فوقت ما نلقى ناس كيما هكا يقولوا راهو كل حاجه هذيك اللي نخدم فيها غيرت لي حياتي نفرح. شنو اللي تبدل في حياتك؟ شنو النظره اللي تبدلت لك؟ نعطيك سامبل اكزامبل في الاكسبيريونس نتاعي. انا عام بريمير اني كي جيت ليكول ناسيونال انجينيور دو سوس كيما قلت لك كنت تلميذ ياسر عادي معناتها لوبجيكتيف نتاعي كان تري سامبل. جافي اون ايدي هكا موين باهي وممتاز في القرايه ولا ممتاز في القرايه ونقرا على روحي ونستنى باش ناخذ الدبلوم نتاعي. فوالا جي اون سامبل ايدي تري سامبل نتاع ميني بروجي هكا باش نخدموا. سمعت لا جونيور انتربريز elle va me fournir avec le milieu convenable باش يعاونوني دي كيلكو فورماسيون يحطوا لي من 10 عباد تعاوني كيفاش نخدم البروجي نتاعي. اي بان اول مره حكيت مع تريزوري وقت لو ريسبونسابل قال لي اول سؤال اللي حركني على الاخر قال لي اسكو فو بونسي كو فوتر بروجي اي كوميرسياليزابل. كلمه ياسر سامبل وخليتني نوصل ياسر اللي بعيد. ما كنتش نفكر لي نهار باش نخمم باش ندخل في مارشي ولا باش ندخل في الكادر نتاع لا كرياسيون دونتربريز ولا je vais jamais essayer de vendre un produit que j'ai développé moi-même. On est les ingénieurs, qu'est-ce qu'on fait? On développe des produits, on développe des solutions. C'est ça. Donc من جملة ياسر سامبل فيزيون كاملة تبدلت. تري بيان. خلينا نذكروا كونه من اكبر المشاريع في العالم خدموهم طلبه. اكبر شركه نتاع قهوه حاليا قاعده تخدم على المستوى العالمي ودخل مازالت ما حلتش بوان فونت في تونس اما الناس الكل تكونسومي فيها في تونس بطريقه معناتها مش قانونيه اما موجوده. معناتها اكبر شركه هذه ما نجمش نقول اسمها لاغال بوبليسيتي. الماكينه اللي صنعوها طلبه معناتها هما صنعوا البروجي. جيت الشركه عجبها شريته بحكايه فارغه معناتها فلوس ما يجيش من با معناتها يمكن 1 بالألف من الفلوس اللي حقتهم في العام الاولاني كهو بعد ما بديت تصنع يعني في الماكينه هذه وتبيع في القهوه نتاعها. فما يلزمش معناتها الواحد يغز غدره نتاع بالك شي ما يوصلش. لو جون انجينيور ولا ليليف انجينيور هذايا راهم دي جون اللي هما باش يكونوا دي فيتور ليدر في تونس القيادي المستقبل وعندهم الافكار وعندهم لا فولونتي توا باش يقدموا خاطر مخاخهم مازالت فرشكه. الدنيا مازالت ما تعبتهمش وما نشفت لهمش دمهم كما كنا نسمع بكري في باسكال مشعلاني. دونك مازال عندهم هكا الروح هذيك نتاع المبادره والتقدم والجري ولا كرياتيفيتي والحماس. فوالا الحماس يخليهم يقدموا. دونك سي لو مومون او جامي باش نخليهم يبدعوا يفكروا هكا ويلقاو لنا افكار تقدموا بها. اي سيدي ترى عطينا البرنامج خلي الناس تجي تحضر معاكم. باهي اوكي. بور لو بروغرام نبداو à 8h les inscriptions ou 9h à 10h30. Monsieur Zubair Turki, le directeur de notre école. Oui. Et puis il va y avoir Monsieur Hichem Turki, le président de... Le directeur du pôle de compétitivité de Sousse. Voilà. Ou président du réseau Entreprendre. Et puis, Monsieur Jalal Ayed, il va nous honorer avec sa présence. Merci Dia. Marie Monarchi, là, pourquoi pas, C'est un artiste, à part qu'ils sont ingénieurs. Ouais. 10h30 à 11h, il va y avoir une pause café. Et puis, de 11h à 12h, Monsieur Khaled Zeribi. Il va être notre invité. C'est le président de la CJD, il est chambre de jeunes entrepreneurs. CJD, le centre des jeunes dirigeants. Président de la bourse de Tunisie ou directeur général de la compagnie de gestion et de finances. Très bien. معناتها جايكم des invités de calibre. باش يكونوا حاضرين معاكم حاجه بحاجه خارقه للعالم. Bien sûr pour encourager les jeunes لازم يجيبوا ناس اشهر من نار على العالم. اي هذوما حتى مش كان في الدومين نتاعكم معروفين على مستويات اخرى على المستوى السياسي على المستوى الفني على المستوى الاقتصادي معناتها معروفين بالبلاد. C'est le futur de la Tunisie. L'entrepreneuriat c'est le futur de la Tunisie. Donc les étudiants ils soient conscients de cela. Et voilà des exemples العباد باش يحكوا لهم على سكسس ستوري يشوفوهم هما كيفاش يحكيوا على قصة نجاحهم هما. وي باش يكون شويه ستيل فوالا سكسس ستوري تيديكس معناتها شويه هكيك افون
مع شويه ديبا ستاندات معناتها باش يوقفوا على سورسين وباش يحكيوا على قصه نجاحهم، على كيفاش بداوا، كيفاش بدلوا نظرتهم، كيفاش جاهم هكا الديكليك في ريوسهم باش يعملوا مشاريعهم الخاصه، يعني ما يخدموش مع اشخاص يكونوا هما اصحاب مشاريع ويخدموا معهم مع عباد اخرين، وكيفاش نجحوا، شنو الصعوبات اللي لقاوها في حياتهم، خاطر هذه حاجه مهمه. راك واحد يحكي لك قداش تعطل في الدنيا وما فقدش الامل ونجح مالغري سا، هذيك يخليك حتى انت تقول بربي شوف هو الراجل شنو عانى، ملينا اللي قدامي هذا حكايه فارغه، حتى انا نجم نقدم ونجم نعمل حاجه في حياتي. Bon, et là, ce sera pour la matinée avec d'autres surprises, bien sûr. L'après-midi, on va avoir des workshops, différents sujets, bien sûr. Monsieur Fadel Giga, c'est un jeune entrepreneur et un jeune start-upper. Il va y avoir Madame... الوركشوب تاع السجن نتاعو باش تكون لا كرياسيون دونتربريز، كومون كري لونتربريز، لي زيتاب دو كرياسيون دو لونتربريز، سورتو كيفاش نقولوا les besoins في الكاركتير نتاع العبد باش يوصل يخلق une entreprise il fait la bonne gestion de l'entreprise. خاطر لا كرياسيون فيها برشا لي ريسك وليتود نتاع لي ريسك موجوده و on peut contrôler ces risques هذوما بالليتود و لا بون جيستيون. فوالا دونك احنا باش نجيبوا مدام ليلى جميل اللي هي كوتش في الانتربرونيا وباش تعمل لنا ان اتولي على الكرياسيون دونتربريز و كومون على الجانب النفسي زاد نتاع الطالب اللي باش يولي مهندس من بعد يكشف الدنيا شنو بخلاف قرايته وعلمه والمبادره نتاعو شخصيته شنو لازم يكون فيها باش يعرف يعمل لا جيستيون دو جروب وباش يعرف يتعامل مع الناس اللي باش يخدموا معاه والفايدته زاد الى اخره. الانجينيور ايديال فوالا خاصة العادة. دونك الموعد باش يكون ان شاء الله نهار 18 نوفمبر انطلاقا من الساعة 8:30 صباحا بالمدرسة الوطنية للمهندسين بسوسة. عندكم صالة معينة تعملوا فيها ليكول نتاعنا الكل على ذمتنا باش نعملوا لي ورك شوب في لي سال des salles bien équipées bien sûr selon le workshop ولي كونفيرونس باش يكونوا في لونفي نتاع ليكول. وشكون ينجم يحضر معاكم اضافة لطلبة المدرسة الوطنية للمهندسين بسوسة؟ اي انسان تنمو الانتربرونيا في تونس. Porte ouverte. مرحبا بي. Voilà, tout le monde est le bienvenu à notre école. والانسكريبسيون تسجيل مجاني ولا les workshops il va y avoir des formulaires château et l'inscription sur place le jour J. باهي ما فماش انسكريبسيون ليني ولا حاجه. نو تري بيان. مرحبا بكم مرة أخرى فداء نجار ووجيه زيات يعطيكم الصحة على الحضور نتاعنا ومن خلالكم نحييو الفريق الكل اللي كان حاضر معاكم على إعداد لا جورني دو لونتربرونور هذه اللي كما قلنا باش تصير بالمدرسة الوطنية للمهندسين بسوسة نهار الأربعاء 18 نوفمبر انطلاقا من الساعة 8:30 صباحا. امشوا احضروا اسمعوا بالك تستفادوا من تجارب الشخصيات المهمة اللي باش تكون حاضرة باش تحكي لكم على قصة نجاحها وعلى المشاكل اللي تعرضوا لهم وتعديوهم باش نجموا يوصلوا ويكونوا ناس فاعلين على المستوى الاقتصادي والسياسي والثقافي الى اخره في البلاد وكل ما هو عنده علاقه بالكارير نتاع المهندس المستقبلي ولا الفوتور انجينيور ان شاء الله في بلادنا. بالتوفيق لكم. تحياتنا لكافه الفريق. تحياتنا لاداره المدرسه الوطنيه للمهندسين بسوسه اللي تخلي الطلبه نتاعها يقدموا وينجحوا مثل هذه التظاهرات. ان شاء الله نشوفكم دي ليدر معناتها وتتعاملوا مع برشا اشخاص هكا في الدنيا وتنجحوا برشا ناس معاكم. ان شاء الله بيان سور. مرحبا بكم. Je tiens à vous remercier, Jasmine. Tu nous as aidé à l'autre. Déjà, on vous invite. Thomas, vous êtes le bienvenu le 18 novembre 2015 à l'École nationale d'ingénieurs de Sousse. بارك الله فيك. شكرا ليك. كانوا معنا طلبة على المدرسة الوطنية للمهندسين بسوسة وحكينا على لا جورني دو لونتربرونور. إذا كان تحبوا تاخذوا أكثر تفاصيل تلقاو ليفينمون سور فيسبوك اسمه لا جورني دو لونتربرونور. تلقاو في الشعار نتاعو الشعار نتاع لي ميزو. مرحبا بكم. هذه إذاعة المنستير.